الصوت؟ واضح. باهي. اي ساعة يتقص الكونيكسيون، اسكي باغي فما مشكلة في الكونيكسيون. باهي واضح. والصورة ليه انا مش باهي. انا باش نوريكم تويكا الخدمة. باهي باش نهبط لكم الخدمة. هيا كي قولوا لي واضحة التصويرة ولا لا؟ كل شيء واضح تو. باهي رفوق ميرسي. باهي أروجة زادة ميرسي. باهي باش نعاود نلخص لكم يا جماعة، ممكن خاطر مش واضح أول مرة نعمل لايف، دونك باش نعاود نلخص لكم من الأول جديد. باش نعمل أول حاجة الكريم موسلين. الكريم موسلين حطيت 3 أصفر عظم، معاهم 30 غرام سكر ستيفيا، معاهم شوية اكستري دو فاني. هذيا دبوزة تتباع سون سكر، هذه دبوزة تتباع هي سون سكر، حطيت منها شوية جوست على ريحة العظم. اللي ما عندوش ينجم يحط شوية زهر، شوية ماء ورد، شوية حتى شيء اللي عنده. باهي اونتر طون حطيت الكريم نتاعي، الكريم 250 كريم ليكيد. انا خديت هذه، خاطر ريتكم الكل خديتو هذه، خديت هذيا ديليس. دونك تويكا باش نركز الاصفر العظم هذايا مع السكر ستيفيا اللي قلت لكم 30 غرام مع روح الفاني، نركبهم لين يبيضوا. باهي خليكم معايا. هاو سيغمون مش باش يجي كيف اللي نركضوها بالسكر النورمال 9 يبيض، دونك نركضو بالكدا ويبيض زادا. راهو فيك باش بياض حشنا بيه بيان اوموجين لين يذوب السكر. قاعدين يتبعوا ولا لا؟ اللي قاعدين يتبعوا خليهم يبيض. ريتو كيفاش ولا؟ باهي تويكا باش تسامحوني خاطر ما لحيتش البوفريوه، نتوما سيغمون راكم لحيتو البوفريوه نتاعكم. باهي انا حنا البوفريوه باش نستعملوها اون بودر، باش نزيدوه لهذا في بلاصه النشا، الخليط اللي كنا نعملو فيه باش نزيدوه البوفريوه في بلاصه النشا. قلنا 70 غرام باش نستعملوهم في الكريم موسلي. لا شنو باش نستعمل بس باش نعمل الفسافيس على الحين نرجع لكم. سامحوني على الحس، نورمالمون راني حضرت قبل، الله غالب كنتش في الدار يا جماعه.
باهي باش ناخذو باهي كريم موسلي. قلنا باش ناخذو 3 اصفر عظم نركضوهم مع سكر ستيفيا 30 غرام مع روح الفاني. وبعديكا او شنو رايكم باش نعملو اونتر طون؟ حضرنا الكريم ليكيد نتاعنا سخناها جوست. سامحوني لحظه بركه اني جيتكم. يلزمني نوزن 70 غرام زيت. باهي اللي يحب زايده في بلاصه يعمل نوازيت كهو ينجم يعمل زايده الفارين داموند ومعها الفارين دو نوازيت، معناها النوازيت مرحيه، وبيان يعمل كلها امون 70 غرام امون وبيان كلها 70 غرام نوازيت سولون هو ونبو اللي يحبها. انا باش نعمل نوازيت وباش نزيدها شويه لوز وانتوما كيما تحبوا. سي بون خليتها باش نزيدها شويه لوز. باهي عندنا طريقه النوازيت مرحيه ريتوها، هذه النوازيت مرحيه، نوازيت مرحيه باش عندنا 70 غرام هذوما 70 غرام باش نحطو شطرهم بالضبط باش يجيو مغرفتين. باش نحطو شطرهم مع الخليط نتاع الاصفر العظم، شطر البيكون مع الخليط الاصفر العظم والسكر فانيلي ديجا كنا نركبو فيه. نخلطو مليح مليح الخليط هذايا نخلطوه بالكدا. تويكا باش ناخدو الكريم نتاعنا هذه اللي سخناها، الكريم ليكيد اللي سخناها، وباش نزيدوها الخليط نتاعنا هذا البريباراسيون دو كريم موسلي. باش نزيدوها الخليط هذايا اللي هو اصفر عظم مركوز، 3 اصفر عظم مركوز مع 30 غرام سكر ستيفيا وروح الفانيل اللي خلط علينا تو. باش نزيدوهم 30 غرام هكاكا بوفريوه مرحيه بالكدا وهكا بالفوي. خلطوهم هكا في الفوي ونطيبوهم على الغاز كاينك باش طيب كريمه. نقربكم هنايا باش تشوفوا باش تقعدوا طيبوا معايا. اللي طيبوا معايا اون ديريكت حطوا على نار متوسطه لا هاديه ولا قويه برشا. باهي والكريم موسلين هذيا بعد ما نطيبوها لازمنا نبردوها مليح. كيفاش نبردوها؟ ناخدو بارتي نظيفه في الخامه نتاعنا ونفرشوها عليها خاطر حاجتنا باهيه بارده على خاطر من بعد باش ناخدوها هي ونركضوها مع الزبده. لازم الزبده ما تذوبش معاها، دونك لازمها تبدا بارده باش تطلع لنا الكريمه باهيه اللي باش نخدمو بها البوش. لازمنا تجي تحركني انت لا يماش انت حركها هكا حركها صحية بالكدا حركة هكايا. باش نعملو حاجة أخرى. باهي اونتر طون يا جماعة لازمنا نحضرو الجينواز نتاعنا. هذيك الكريم موسلين قاعدة تشوف على روحها. طيب ندورها بالكدا حرك بالكدا ماما. باهي هذايا باش نعملو فيه جينواز ماهوش خشين
باش يجينا عرض جينواز هكاكا. وهذايا هو 30 sur 40. هذا 30 sur 40 البلاطو اللي باش نعملو فيه الجينواز نتاعنا. فوالا البلاطو اللي باش نعملو فيه الجينواز نتاعنا 30 sur 40. باش نحط قدو انا توا، باش نحط قدو حد يا جماعة عرفتوها الكريمة كيفاش تعقد؟ ها لا نزال اخرج ساك الباب، ما اخرج ساك الباب، اخرج ساك الباب. شوفوا كيفاش تعقد الكريمة نتاعنا. نزيدوها شوية يتعقد اكثر. شكون قاعد يطيب معايا يا جماعه؟ رفقه قاعده تطيب معايا؟ اديش شكون قاعد يطيب؟ ايناس ولا باش تشري حالك ايناس؟ احمد انت زاده موجود؟ حمود هذا اللي صور لي الفيديو الشهير بتاع البوت بروف، زميلي سابقا. باهي الكريم هذيا سي بون يزاف، دونك خليوها تبرد. كيفاش باش نفرشها على الرخامه ديريكتومون؟ فما بارتي سيغمون نظيفه نظفتها مليح، باش نفرشها ديريكتومون على الرخامه. باش نوريكم كيفاش. نحطوها هكاكا، خليوها تبرد بكدا بكدا بكدا. حشنا بها بارده بارده بارده، فريمون ما نجمو نستعملوها كان بارده، سينو باش تهلكلنا الحكايه الكل. ومن بعديكا نلموها بالسباتشول نتاعنا تتلم. خليو بحداها السباتشول باش نرجعو لها من بعد ناخدوها بارده بارده. باهي وتويكا باش نحضروا الجينواز نتاعنا. الجينواز راهي سهله. الجينواز باش تكون كيما الجينواز الكل يعني اللي نستعملوها في العاده، اللي هي باش نركضوا العظم نتاعنا بالكدا بالكدا. انا ما نفصلش الابيض واحد ولا صفر واحد، دونك باش نركض العظم بالكدا بالكدا. ومن بعد باش نزيدوا الفرينه ونبدا مش فرينه، احنا في بلاصه نستعملوا فرينه باش نستعملوا او بيان فرينه اللوز او بيان فرينه النوازيت، معناها النوازيت مرحيه. دونك باش نزيدوها من بعديك الفرينه اللوز ولا البفريوه ونخلطوها من الفوق للوطه. عرفتوا نكتب الطريقه ما بعمل ديريكتومون. باهي باش نحضر هذا الساعه بلاطو تاعي 30 sur 40 باش نقص قد البابي بويسون ونحطو فيه. انا نصور كي عملت لكم فيديو كثير من اللايف، خاطر فيديو ملخص لي زيتاب ملخصين واضحين اكثر. بون نتوما حبيتوا لايف تدبروا معايا وتبدوا اون طون، فكره مش خايبه. نصب البلاطو نتاعي البلاطو حاطين فيه بابي بليسون حاضر.
وانا هي ما تلصقش. انا نزيد نعمل لها مساج برك بزيت. نطيبو الجنواز لو طون الكريم نتاعنا اللي كنا نطيبو فيها طريقه تحمر كيما البوزه هاي كريم ليكيد ومعاها فروي سيك وعظم وتجي بريسك كيما البوزه. بالنسبه للجنواز يا جماعه قلنا باش ناخدو 4 عظم، باش ناخدو 50 غرام ستيفيا. انا باش نقص فيها شويه، باش نعمل 35 غرام ستيفيا يزي فيه البرك. باهي اللي يحبوها انا تظهر لي 30 غرام سافا حلوه، دونك من غير ما تحطوا 50 غرام باش نحطوا 4 زو معاهم 30 غرام ستيفيا باش نركضوهم مليح ومعاهم اكستري دو فاني. ومن بعديك باش نزيدوا بودر دو كاكاو وبودر دو نوازيت والا اللي يحب يعمل بودر دو دامونت كيما تحبوا، والا يحب يعملها كلها كاكاو ينجم زايده بتجيني تظهر لي قويه برشا هكاكا. ولوفور و ان بانسي دو سيل. باهي كيفاش الميثود؟ باش ناخدو العظم باش نحط الفور نتاعي يسخن زايده. اللي غادي يطيب معايا يحط الفور نتاعو يسخن. اخرج خليني تحب تشوفني؟ اخرج شوفي ما تتكلمش. سكر الباب سكر الباب. ماشي ناخد لهنا. مش شنو؟ استعمل لنا انا والله شوكولا. شنو تحب انت؟ شوكولاتة. اي طبعا عندي شوكولا. باهي باش ناخدو 4 عظمات. 4 عظمات نحطو معاهم ليكستري دو فاني. الجماعة اللي معايا واضحة الفيديو ولا لا؟ إليج رفقة فايزة اللي قاعدين معايا في الجروب واضحة ولا لا الفيديو؟ إيناس جاوبوني واضحة ولا لا؟ الهام أمل مش عايتكم بالواحد قولوا لي يا جماعة واضحة ولا مش واضحة؟ الصوت قاعد يوصل لكم ولا لا؟ باش نعملوا جينواز تو. لا رفقة إريج خالد أمل باهي واضح نورمالمون قلت واضح. باهي باش ناخدو تويكا 50 غرام جينواز. قداش كمية جينواز؟ باش نحضر 50 غرام نوازيت هاشي. خليني
باهي نجمش نجمش معكم بعشق باهي اخرج. باهي 4 عظمات معاها 50 غرام سكر 30 غرام سامحوني 30 غرام باهي باهي باش نعملو 4 عظمات باش نركضوهم مع 30 غرام سكر ستيفيا و دي غوت دو ديكستري دو فاني نزيدوها اكستري دو فاني نركضوها مليح يا جماعه. راني مطبيها كيف قبيله. من بعد باش نزيدوها 50 غرام بودر دو كاكاو 50 غرام نوازيت هاشي والا اموند هاشي. المفيد اللي باش نزيدوه اللي باش يعوض الفرينه باش يكون 100 غرام. تخلطوا انت اموند ونوازيت ولا اموند و كاكاو كيما انت تحب انت والقول اللي تحبوا عليها. انا باش نخلط 50 نوازيت و 50 كاكاو en poudre bien sûr amer sans sucre. باهي نقعدو هذايا نركضوه حتى كشي الابيض. entre temps انا الكوشه قاعده تسخن وفي ساعتي بالجنوازه vite fait. عيش واضح. زين واضح الفيديو ولا لا؟ قد ما ترقد قد ما تطلع زيد تطلع اكثر. نزيدوها باسي دو ساي. ما فيهاش الجنواز ما فيهاش لا زيت ولا زبده ولا ما حتى جوست العظم نركبوه مع السكر ستيفيا وفاني وبعديك نزيدوه بودر داموند والا بودر دو نوازيت والا بودر دو كوكو نزيدوهم ونبداو نحركو بشويه بشويه وما ولا خميره. داك الباب ماما. سي بون هكا.
تويكا باش ناخدو الكاكاو والنوازات نتاعنا. الكاكاو تنجمو تستعملو هذا، والا تاخدو هذيك بالميزان يبيعوه، اللي يبيعوا لي باتيسري هذوكا يبيعوا هكا بالميزان باهي زاد الكاكاو نتاعها. باهي قلنا 100 غرام اون تو. كاكاو رفقة قاعدة طيب معايا. شكون قاعد يطيب معايا يا جماعة؟ الغالب ما نجمش نقرا لي كومونتير مع ان ميم طون نحضر. لوفور باهي واحدة لوفور شيميك. باهي دونك هذه العظمه نتاعنا الابيض. هذه 3-4 عظمات بلوتو. شنو نركضوهم قلنا مع السكر بالكدا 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 ورشه ملح صغيره وفاني اكستري دو فاني، وقلنا 30 غرام سكر يزي حلوه. سي بون هكا سي بون، خاطر ستيفيا يحلي بالكدا. دونك هذايا خلط هنايا اللوز مرحي ونوازات مرحيه بيناتهم 50 غرام وكاكاو 50 غرام وزدتهم ساشي دو لوفور. هذوما نخلطوهم هكايا ومن بعد نزيدوهم الخليط نتاعنا. بعد ما تزيدهم هنايا تبدا تزيد من الفوق للوطه تحرك بسياسه، ما يلزمش يهبط العظام اللي كلناه من بكري. هذيك باش تجيك جينواز باهيه ما فيهاش لا زيت لا حتى شيء، جوست 4 عظمات كيما قلنا ركبناهم بالكدا مع السكر ستيفيا والفاني. اللي ما عندوش فاني نجم يعمل شويه زهر ولا عسل قارص ولا شويه ورد ولا عطر شيء كيما يحب. المفيد ما يستعملش الفاني سكري هذاك اللي نستعملو فيه في العاده الجاتوات. ومن بعد ما يركضهم بالكدا بالكدا يزيد 100 غرام حاجه بودر الكاكاو تخلطو مع الليمون مع النوازات مع اللي تحب عليه والخميره. شفتوها كيفاش اوموجين على الاخر احلاها. هذايا لو بوش كيتو، هذايا الجينواز والكريم اللي طيبناها موسلين ديجا قاعده تبرد باش نكملوا نركضوها مع الزبده ومع شويه اخر نوازات باش نزيدوها شويه نوازات ونركضوها بالكدا بالكدا هي والزبده. هذايا البلاطو نتاعي حطيت فيه هذايا 30-40 ديمونسيون تاعو، حطيت فيه بابي كويسون وباش نحط وحطيت دهنتو بشويه زيت. فما تنجم ما تدهنوش ما تشدش بابي كويسون ما يشدش، ما انا جوست حبيت نزيدو الزيت باش تجيني بلوطه باهيه. ظروف المباشر يا جماعه شويه بلبيز باهي نحلوها هكا بالكدا. هذا بينا تجي كلها ديجا الفور نتاعي قاعد يسخن في صافي بالجينوازه. ما تنساوش عليها في الفوق. حاولوا تستويها باش تجي مستويه من بعد. ما تحركوش برشا باش ما يهبطش العظم. هلا هذه حاجه الجينواز نتاعنا باش نحطها في الفور. عطاو نوريكم بعد في الفور كيفاش.
نستوي ديال مزيانه كيتو باش نتوما ما تبلبزوش في راس العام، ما تبداش تتبلوا عاد ما راس العام وحاجه حلوه ولازمنا حاجه حلوه. هاكا عندكم بوشكيتو ابن من الجماعه يبدا. نتوما الحلو نتاعكم ابن من العباد اللي معاكم وتغزل فيكم تدخلكم احنا ناكلوا وامورنا واضحه. باهي اونتر طون مش قلنا عندنا هذه تبرد، هذه الكريم اللي كديناها قبيله شوفوها بردت ولا لا. هذه الكريم اللي عملناها 3 اصفر عظم، ركبناهم مع السكر 30 غرام دو سكر ستيفيا، وركبناهم مع شويه روح نتاع الفاني، ركبناهم بالكدا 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 للبياض العظم. من بعد اونتر طون احنا قلنا سخنا كريم ليكيد 250 مليلتر، مشينا زدناهم الكريم ليكيد نتاعنا وطيبنا بهم الكريم هذايا. دونك سهله على الاخر. توا باش نلمها كلها الكريم ونحطها في الروبو تاعي. ريتوها سامحوني باش نلمها. هذه باش نركضوها مع الزبده مع 150 غرام دو بور دو بريفيرونس بور ou bien beurre عادي والا بور ديليس والا بور فيتالي. نتوما تقراو عليها حسيلو تابلو نتاعها جماعه برا عندكم برشا انواع اخرين، تقراو التابلو وتعرفوا كيفاش تعرفوها كيتو ولا كيف يبدا. هي اقل من 4 غرام في 100 مليلتر، في 100 مليلتر ولا في 100 غرام ولا في اللي هو هكايا. واضحه يا جماعه؟ باهي ظروف المباشر واول مره نعمل لايف وزدت عملته حاجه صعيبه ريسيت. مرة جاي نعمل لايف نحكي فيه شيء. جماعة البلبازة هاكا ما عندكم عندي حتى حجة باش تبطل تعملوا بوش. نوصل 150 غرام زبدة ولازمها تكون زبدة طرية شوية. à 150 غرام تحطوا دي كوب دو بور تبدا طريه شويه. الكريم موسلين هي ان فان كونت حاجه خلطه بين الكريم او بور وبين الكريم باتيسير. دونك هادشي اللي هما سامحوني لحظه بركه. هذه الكريم موسلين نتاعك كيفاش نعملوها. هي كريم باتيسير اللي طيبناها كيما قلت لكم، ترجعوا الفيديو من الاول تشوفوها. ومعاها تويك الزبده الكل باش ناخذهم بالكدا بالكدا بالكدا. كي نعملوا يا جماعه باش نجموا لي زيتاب هذوما الكل نزبيوهم. دونك زيت اوبليجي تسمحوا الحس جي با لو شوا.
تجينا الكل اللوطه ونعاودو نخدموها شويه. دونك الله غالب فما حس باش تجينا كريم مزيانه. نفقدو الجنواز نتاعنا يا جماعه، نفقدو الجنواز نتاعنا هذا في ساعه تشي. هذيك الريزولتا ريحتها بينا على الاخر. غادي نحضروا معايا نشموا ولا لا. باهي هذايا كريم موسلي حضرت. جوست نجيب سباتشول باش نجمو نشوفو. كريم موسلي حضرت والجينواز حضرت. باهي جمعت الجينواز باش ما تيبسناش الجينواز يا جماعه. زعما نسيت الحكايه قبل ما نوريكم الكريم موسلي باش نوريكم باش نعملوا الجينواز. هذه حاجه ديليكات شويه الجينواز. باش نوريكم شنو باش نعمل. باش ناخذوا بابي كويسون نحطوه على الجينواز وناخذوا الجينواز نتاعنا اللي توها محلاها خفيفه على الاخر وابن من اللي ما هيش كيتوره. انا حتى في العاده مانيش كيتو نعملها في بلاصه نعمل الفريده ديما نعمل هكا نعمل فروي سيك اكستري مع اكستري فاني تجي حاجه بنينه على الاخر. ريتوها تسنيمها بالقدايه هكايا باش ما تيبسش وتحطوها تبرد شويه فوالا هكا باهي وتلفوها في منديله في حاجه تحطوها تبرد شويه باش هذيك ما تهبط ما تخليش الكريم موسلي نتاعها تفسد. عندي هذايا باش نحطها فيه هذا جبت لكم هذا. الجماعه اللي يطبقوا فيا تحطوا في منديله في منشفه اللي تحبوا عليه تلفوها هكا تحطوها تبرد شويه في الجدار. حطها فيسا طويل اللايف تحسوا كونجيلاتور. باهي حطيت الجينواز لفيتها كيما وريتكم وحطيتها باش ما تكسرناش من بعد نحنا نخدمو بها. باهي هاويك باش نوريكم الكريم موسلي كيفاش جاتني حاجه تعمل الكيف. هذه الكريم موسلي شفتوا محلاها بنينه حاجه تعمل 66 كيف. هذه باش نخدمو فيها من برا ومن داخل ما تقولوش شويه تخدم لنا تربي تخدم بالكدا زيد. جيست نستناو الجينواز تبرد شويه استناو معايا ولا كيفاش. باهي خلينا نحكي على حاجه اخرى. باهي اونتر طون مادام الجينواز بردت باش نحكي لكم على حاجه اخرى. باش نحكي لكم على الشوكولاته بيسكو نحنا معناتها ليله راس العام وين نشوفوا غالب ظروف المباشره ما عنديش شكون يعاوني مي بون نتصرفوا. عندي سيبور ما
اموره مش واضحه يظهر. باهي باش نحكي لكم على حاجه اخرى، باش نحكي لكم على الشوكولاته اللي انتم تشريو في اللين وغاليه وب20 دينار صغيرونه وما تشدكمش والحكايه هذيك الكل. باهي انا باغ اكزومبل ما نشريهاش، شريتها مره واحده اي دوبوي ما عاودش نشريتها. دونك شنو نعمل؟ ناخذ الكاكاو اللي تعرفوه كلكم، بودر دو كاكاو موجود في اي بلاصه ومش غالي برشا، تلقاه انت باكي هكا كبير ب5000 دونك يشدك برشا. ناخذ انا الكاكاو وناخذ البول عادي مش ليكيد، بول عادي نتاع الكريم فريش، ناخذ ديليس والى فيتالي اللي ديما نقول لكم عليهم تستعملوهم، معناها اللي فيهم الكعب هابط والدهون طالعه. دونك هذيا وبيان فيتالي اللي انا نعرفهم في تونس. باهي ناخذ الكاكاو وناخذ البور دو ديليس. باهي ناخذ باغ اكزومبل نحنا عملنا 100 غرام كاكاو، ناخذ عليه 100 غرام دو بور وناخذ عليه اون كويير من هذايا. غادي نهبط لكم لي كونتيتي قد او نعمل لكم بوبليكاسيون فيها لي كونتيتي بالضبط. وناخذ اللي عندك في الدار، تحب كاكاويه تحب هي كي تعملها بالكاكاويه تجيك تجيك بنينه، معناها تجيك بنينه على الاخر. نسيت هي شنو اللي بالكاكاويه في الشوكولاته حسيبه وبيان. فانا عندي تاني نوازيت نخدمها بالنوازيت، عندي لوز نعمل باللوز، بالزوزه تجي بنينه على الاخر بالزوزه، وسي سورتو الزوزه من احسن لي فروي سيك اللي نجموا نخدموا في الكيتو. دونك تنجموا تاخذوا الزوزه، تنجموا تاخذوا اللي تحبوا عليه، والشوكولاته الكاكاو بودر والزبده والكريم فريش. باهي فما هذوما ماهمش غاليين. انا باغ اكزومبل هدايا خديتها ب 3000 رخيصه. اغزى قداش من كعبه تنجم تعمل لك الشوكولا. تبدا عندك انت الشوكولا نتاعك حاضره في الدار موجوده، كيف تحب الشوكولاته تاخذ شوكولاته من غير ما تشري لين ومن غير ما تاخذ حتى شيء غالي. دونك تحط في الميكرووند اللي قلت لكم عليه الكاكاو والزبده والكريم فريش، ومن بعد تاخذ. تحبوا نعملوها ببعضنا توا نعملوها، هاي استني ملي خلينا نعملوها ببعض. ناخذ حاجه نحط فيها في الميكرووند ونعملوها ببعضنا. الجينواز بردت شوي خاطر كان باش نحطوا الجينواز سخونه الكريم موسلي باش تطيح لي باش تفسد لي الكريم موسلي. دونك لازم الجينواز تبرد كيما وريتكم كيفاش تحطوها، ومن بعد الكريم موسلي وريتوها حاضره. شفتوا محلاها بنينه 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 على الاخر. باهي تويكا باش نعمل لكم شوكولاته مادام الكريم موسلي برد. باهي باش نحطوا كاكاو، نحط 50 غرام دو كاكاو معاها بور ديليس. انا نشريهم هكا الكيلو ب 16 دينار. هدايا تلقاوها عند مدام بن يغلين، مدام بن خدرين، هذوك من كل يبيعوهم بور ديليس. ناخذ ابوبري 50 غرام قد الزبده قد الكاكاو. ناخذ نزيد شويه كاكاو حسيتو شويه. حتى وليدي ياكلوها معايا بنينه بنينه برشا. كيف يستانسوا الصغار بالشوكولا نوار ما عادش ياكلوا لك الشوكولا الاخرى. باهي بيان سور اي سارتين اللي فما ناس معنا يحبوها حلوه ما يحبوهاش مرة. دونك شنو يعملوا؟ يزيدوا ستيفيا. باش نحط شويه ستيفيا انا مش برشا، شويه نتاع يكون 10 غرام هكاك. باهي نحطها الكلها نتوها سهله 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 سهله. نحطها الكلها نطلع على الجينواز نتاعي. انا مو بردت الجينواز. باهي قلت لكم توا باش نوريكم الشوكولا كيفاش نديرها في الدار. ديما نقول لكم باش نوريكم وما نوريكمش نجبد بيكم. باهي تويكا حطيت
الكاكاو والزبده والكريم فريش كلهم حطيتهم في الميكرووند. وباش نوريكم عندي الفورم هذه وعندي الفورم هذه ياسر محلاها زيدا. شوف هكاك عابر يدوهم محلاهم هذوما يجيو كيف تعملوا جاتو تنجموا تزينوا بها من الفوق. باهي باش نوريكم كيفاش ناخذ بوتيت كويير. شنو باش نعملوا الفورم هذا. باش نحط في كل وحده شويه ضفريه شويه باش يجي جوست مزينه من الفوق. الشوكولاته والزبده والوحده في الميكرووند قاعدين يذوبوا. خلينا نعمل عليهم طله وحطيت في هذوما كلهم شوي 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 بوفديو. غلي مش سخن. نوريكم نقرب لكم هكايا باش تشوفوها. باهي عندنا هدايا فيه لي فورم تاع الشوكولاته. وانا مشيت سخنت في الميكرووند قلت لكم زبده وكاكاو. نعطيكم لي كونتيتي قداش بالضبط في بوبليكاسيون. انا نعمل قد الزبده قد الكاكاو. عملت 50 غرام كاكاو نعمل 50 غرام دو بور او بيان عربي او بيان ديليس او بيان فيتالي. نورمالمون دوك اللي عندنا في تونس نجمو نعملو بهم. باهي وحطيت معاهم غرفتين كريم فريش. جاتني الشوكولاته هذي ترى فيها سخونه يا جماعه بالسيف شدتها. نزيدها شويه كريم فريش باش نزيدها شويه كريم فريش. نجم نصبها انا في الفون تاعي. مغرفتين انا حطيت مغرفه واحده قبيله نحط مغرفتين كريم فريش ضربه خفيفه في الميكرووند ونحطوهم فوق هذايا ونحطوها في الكونجيلاتور. وحطيت شويه ستيفيا زايده يمكن 10 غرام هكاك ستيفيا. رافعه ولا لا؟ جميلة واضح الفيديو. جميلة شرودة جميلة واضح الفيديو. قولوا لي اما مانيش عارفه ملي بديت نصور من مره واحده قلتوا لي سافا ومانيش عارفه. باهي توا ناخذ بالوحده نحطو فوقها نطيبها شويه. علاش علاش ما نشوفهمش لي كومونتير؟ نراهم اما نرا كاين اللي بيان اليج ميرسي واضح. هاي تو وليت نشوف واضح كمل مريوه. اوكي راه فوق قاعد تطبع معايا ولا باش تخلي من بعد تعملها في الليل؟ هذوك ملي شوكولا بعديك تنجموا تزينوا بيهم البوش. والا في ذيك كاس العام ما تتحرموش الناس كلها تاكل الشوكولاته وانتم زاد تاكلوا.
بالشوكولاته. ريتوها قد سهله، ما كانتش في البروجرام باش نعملوها، نعمل سهله سهله سهله. هذا الكل باش ما تبلبزوش. هخرج معاكم خالد في اللايف نهار السبت وفهمكم التبلبيس في الكيتو قداش مخطر. وكمان اليوم كنا خلينا نعمل لكم غوسيت نتاع حاجه بنينه وسهله في الكيتو باش تعوضوا بها الحلو نتاع ليله راس العام وما تبلبزوش، ما تحرموش رواحكم، خاطر التبلبيز مخطر يا جماعه في الكيتو. il suffit بديت الكيتو ما لازمكش تبلبز، تحب تبلبز ما تعملش كيتو، اعمل اي ريجيم اخر، لو كارب، صيام عكسي، اللي تحب عليه عامله، ما تعملش الكيتو. فريمون مخطر مخطر مخطر. تجي باش تداوي حاجه تصيب في حاجه اخرى، تجي باش تداوي شويه كيلوات زايده تلقى روحك تداوي في حاجه اخرى. ها بونكرياس، ها برشا برشا حاجات نجم نضرب بيها التبلبيس. باهي هذايا وين وصلتني الشوكولاته. دونك يزي الكعبات هذوما نجمو بعديك نزينو بيهم. بنينه بنينه بنينه، تراوها اللي قاعدين يتبعوا فيا تراو ما بالها ولا اللي باش يعملوها، ما تفرقش على الشوكولا نوار 80 ولا 90% ولا اللي هو. نجم تحطش فيها جمله ستيفيا. باهي اللي نحطوها في كونجيلاتور. باهي هذوما زايدين باش نحي منهم النوازات، سا سيغ ريان باش نخلي النوازات في وحدين في ربع. باهي نحطوها في كونجيلاتور ومن بعد نجدوها. واضح؟ اي واضح. هذه الشوكولاته كملناها. هذه حاجات لازم نحيوها. تويكا باش نعمل المونتاج نتاعنا نتاع البوش. لازم ننظف الاسباس، دخلت بعضها شويه ريحه بنينه، ريحه النوازات. باهي بريتوها كيفاش ما تتكسرش وتجي طريه بالمانيير هذيكا. نحي نيجي الشوكولاته طبعا نص الشوكولاته. باش نعمل المونتاج نتاعنا نتاع البوش. باهي انا خديت هذايا اللي نحطو عليه البوش. انا خديت هذا نحط عليه البوش، حاجه مزيانه تجينا حاجه مرطوبه مزيانه. باهي ناخذ السباتشول تاعي ديجا هي السباتشول نتاعي، وناخذ الكريم باش نقسمها على زوز. باهي باش نحط شطر كريم مسلين هذايا باش ندهن بيه البوش نتاعي. بنينه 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 على الاخر الكريم. فما استوس يا جماعه تنجموا تعملوها، انا اليوم ما عملتهاش خاطر ما لقيتش برشا وقت. الكاكاويه بلوتو قلت الكاكاويه مخي في البور دو كاكاويه. باهي النوازات للي ما عادش شكون يعرفها، حسين ورايا حاجه قديمه كنا معناتها زمنيه، ياخذوا الكاكا البوفريوه ويحرقوها، معناها يطيبوها بالكدا يطيبوها كيكه نص ساعه على 180 درجه. الطيب بالكدا اللي انت تقول تحرقت هذايا كيفاش باش تولي مطعم مر فيها، معناها تجيلي من بعديك ترحيها تذوبها تولي كيف ما زبده البوفريوه، ترحيها وتحطها في حكه. وقت اللي تستعجي انت باش تعمل الحاجات هذوما اللي بات لي جاتو سورتو، ما تجيكش في حاجات اخرى مثلا كي باش تعمل بها بوزه ولا حاجه باش يظهر ما تعملها حريق. اما كي تستعملها انت في الجاتو تعطيك ريحه
انت في عوض ما تحط تجيبش تحط 30 100 غرام نتاع بوفليو تولي تحط 100 غرام 30 غرام كاهو تعطيك الروح نتاع البوفليو تعطيك ريحه بنينه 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 على الاخر. انا اليوم ما كنت انا عندي في الدار ما جبتهاش. باهي كملنا هكايا تويكا باش نثنيوها باش تاخد انت كان خليناها بردت لبرا ما لفيناهاش هكايا راهي يبست. ها تويكا نبداو ندور هكايا بهذا ها باش تبدا تنزل هكايا تكبس. شوفوها كيف جاتنا هنا خرجت شوي معايا يا جماعه اللي قاعدين يتبعوا لقيتوها هيك البيوش نتاعنا. فوالا هذيك باش ناخد الكريم نزينوها من الفوق. في بالي كنت باش نرش شويه نوازيت من داخل نسيت تلهيت نحكي نسيت. اللي مازلتوا ما دورتوش حطوا شويه نوازيت من داخل رشوها. خلينا على الاخر ريحه تفحفح ريحه النوازيت. شو بعد ما نكمل خاطر مانيش قاعده ما نجمش نقرا لي كومونتير وديما راعيو يا جماعه لي انا اول لايف معاكم ان شاء الله نوليو ديما نعملوا دي لايف ونحسنوا من الكاليتي ونكون حاضره اكثر. بدات اليوم فما حاجات عملتهم معاكم كيما لحيت البوفليوه كنت نجم نلحيها قبل اما ما لقيتش الوقت تزربت برشا اليوم تشديت خرجت شديت في امبوتياج دونك ريتوها الكريم تكفي من داخل ومن برا. غسيت قد مليقله بالضبط جوست هاكا بدلت لكم طبعا بعديك نبدل لكم في الغسيت 30 غرام سكر يزيك هاو خاطر سكر ستيفيا راه مش يحلي اكثر. هي البش نتاعنا والله ما زادت الكريم كنت نجم نزيد اكثر لداخل معبيه بالبرد حتى الداخل سافا ليقلا. دونك البات 34 بات نتاع جينماس قلنا 4 عظمات عليهم 30 غرام سكر ستيفيا عليهم كيلكو غوت من اكستري فاني عليهم شنو اخر يتركبوا بالكدا وبعدين نزيدوهم 100 غرام اللي نحبوا علينا احنا بودر دامون والا بودر دو نوازيت والا نخلطوا فوت 50 غرام كاكاو. انا عملت 50 غرام كاكاو و 25 غرام اموند و 25 غرام نوازيت. باهي توا شنو باش نعمل باش ناخذ بوفليوه ونعبيوها من فوق بالبوفليوه شيخه بوفليوه. يا كيتو ما تتحرمش يا كيتوني ما كاش باش تتحرم ما تخافش باش تشيخ انتي زايده وما تبلبزش التبلبيز قلنا مخطر. بينحيو الكوان هذوما باش تظهر لنا تدويره نتاع الجينات طريه وبنينه بنينه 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 تشرح
نعمل لكم عادة تصاور كالعادة والعوايد. باهي ناخذ هذايا نتصور كان عملت لكم فيديو يا جماعة راهو خير من اللايف يكون اوضح ونزابيو لي زيتاب الطويل هيدوما ما نقعدش نسأل واضح مش واضح. ناخذوها هكذا فوالا. باهي نغسل يدي ونرجع نحكي. نزيدوها نوازيت ولا يزيدها لازم النوازيت. باهي شنو توا نحكيو شويه. عملنا البوش اما البوش مش باش نكثروا منها. باهي فوالا نوتخ بوش اللي في الوسط الكريم بيان غولي. شوفوا ما بنها شوفوا ما حلاها. نجموا تزيدوا انتوما اكثر. تو نعملكم بعديك تصاور بيان سور كيما العاده والعوايد ونطلع حاجه مزيانه على الاخر. باهي راح نشوف الشوكولاته نتاعي لو كان حاضروا. باهي شوفوا الشوكولاته نتاعي ما بردوش بالقدايه ما حبيت نوريهم لكم شو محلاها الشوكولاته. شو واضحه هكاكا هذه باش نزينو بها في البوش نتاعنا. ريتوهم الشوكولاتات اللي فيسع تعملوا شو ما شاء الله يقتلوا بالزين نغسلوا عليه. شنو دونك بديو في هذيك راس العام كليتو الشوكولاته وكليتو البوش ولي هيكا تهبل بالبنه. باهي البوش وكملناها. طيب باش نحكيو شويه باش نعملو غينيون اونتر جماعه الكيتو. باهي عملنا البوش وطيبناها وباش ناكلو منها وباش نتعشاو. باهي نحكيو على العشاء الساعه. العشاء بويسكو معناتها نحنا ليت راس العام اغلبيه التوانسه 90% من التوانسه يعملوا دجاج روتي ou bien مثلا بواسون غريي. دونك سور باش تلقى حاجه في الطاوله نتاع العائله حاجه مخدومه حاجه بروتين مشويه طايبه في الكوشه. دونك باش تاخذ منها بورسيون تاعك اللي هي 200 غرام. هذا اون كاو انت باش تعمل ان سول بلا لا نوي هذيك نتاع ليت راس العام. دونك كي باش تاخذ اللحمه نتاعك والا الفخاذ الدجاج والا الصدر نتاع الدجاج والا الحوته نتاعك ابوبري 200 غرام باش تاخذ سيغمون راهو عائلتك. لو كان انت كيتوني حر فريمون تبعت بالكدا راهي العائله كل ولات تاكل معك في السلطه. دونك باش تلقى بول كبيره نتاع سلطه فيها طن فيها مايس لي بيان سور نحن نحطوا برشا مايس. دونك باش تاخذ الصحن تاعك. نجيب لكم والله نجيب لكم الصحن. استنوا علاش طول فيها وهي قصير. باهي هذه راس العام باش تاخذ فخذ دجاج هنايا مدجاجه روتين تاع العائله وباش تاخذ بحذاها سلطه وباش تاخذ بتعمل بحذاها حاجه اللي هي انا خممت لكم في البروكلو روز البروكلو. بيسكو نحنا التوانسه نعملوا روز ليله راس العام اللي بالفاكهه ولا فازه هكا. انتم واش باش تعملوا؟ باش تاخذوا البروكلو باش ترحيوه تعملوه اشي وتحطوه يفور.
وتاخذوا تعملوا صوص عاقده هكايا بالدجاج ولا بحاجه هكايا. تبدا نقولوا نحنا شويه كركم، شويه ملح، شويه طروف نتاع دجاج، وتسقيوك البروكلو نتاعكم، يخرج لكم رز ازعر كيما نتاع العائله كيف نتاعكم. كاين هما باش يعملوا بالفاكهه، انت تحط شويه فاكهه مقليه في الزبده تحطها فوق الرز نتاعك. دونك عندك دوره نتاع الرز نتاعك، عندك البروتين نتاعك كسوا حوته والا دجاج والا لحم مشوي، شنو باش يعملوا، ولا مرقاز ولا اللي هو معاها السلطه. هذا انت ما تحرمش تويكا من العشاء. وفي السهريه باش تاخذ ترانش، جو دي بيان ترانش، من بعد ما ترانش هاني سمنت صحيح هي كيتو، اما ناخذوا منها ترانش، ناخذوا ترانش من البوش ريتها عملناها اليوم مع بعضنا، سهله صحيح تتكلف شويه اما تخليك تمشي في الكيتو. اون بلوس شنو تنجم تعمل كيما استوس نعملها انا، ناخذ البوش نتاعي هذيا نحطها دي ترانش هكايا، نقصها دي ترانش هكايا بالطول كلها ونحطهم في الكونجيلاتور، ونقعد كل مره نجبد منها ترانش. باهي نحنا ماشيين في الكيتو، امورنا واضحه مريقلين، اما بارفوا نشتيو حاجه حلوه، بارفوا معناها مره في الجمعه باش ما تاثرش فيك وما تعملكش ثبات الوزن هذاك اللي تعانيوا منه برشا في الجروب، وانا زاده في روحي عانيت منه، وراه مشكل في الكيتو. معناها اي ريجيم يستانس به بدنك راه باش يعملك ثبات وزن، خاطر البدن باش يدافع على روحه ويحس روحه اللي هو داخل في مجاعه، اللي هو داخل في حاجه قاعد تخسر له في البوان نتاعو. دونك باش يعمل، باش يولي دافع هو بينه وبين روحه، ويولي يحاول باي طريقه انه ما يخسرش وزن. دونك هذاك علاش تصير مرحله ثبات وزن. اما تتكسر مرحله ثبات الوزن برشا طرق كما هبطت لكم انا المره اللي فاتت امبلوا استعملته مثلا ايناس معايا، تبعته معايا وانا وياها طيحنا به بالكدا بوا طبعنا ببعضنا. كيفاش تستعمل وجبه واحده 24 اور وتكون الوجبه هذيك كيتو كلاسيك. هذه احسن طريقه سولون ليكسبيريونس نتاعي تعمل تخلص منها من ثبات الوزن. باهي انا مازلت ما وصلتش ليديال معناها كيما برشا فيكم، اما توا في ناحيه 25 كيلو. دونك هذيك حاجه ارتحت منها. دونك مانيش تعمل توا في تنقيص الوزن هكا بشويه مخيت ناحيه 25 كيلو ارتحت منهم. دونك توا ماشي في عقلي من جو بانيك با كيف نلقى معناها ثبات وزن وكل، جو بانيك با بشويه تنحى البوا. نرجع لكم للبوش اللي عملناها، باش تاخذوا منها مخصو ليله راس العام بعد العشاء كما قلت لكم عليه. وان شاء الله نكون نفعتكم في الفيديو هذايا. سيغمون اول تجربه معناها في اللايف، مش باش تكون بارفيت، سيغمون قلقتوا شويه وقت اللي نعمل بالغوبو برشا حس، وكنت نجم نحضر انا من الاول حاجات نجم نحضرها من قبل اللايف. مي بون هذه اول تجربه، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. باهي قاعده نشوف فيكم يا جماعه برشا لي كومونتير، ما نعرفش مانيش نجاوب توا. المفيد كلها برشا قلتوا لي يعطيك الصحه على اللايف، وابارامون كاين واضح معناها، خاطر توا مانيش عارفه اسكو واضح اسكو لا. ان شاء الله كي لقيت برشا فما كيستيون قاعده تتعاود الكل، نحاول نعمل لكم بوبليكاسيون فيها ريبونس على لي كيستيون تاعكم الكل. باش نقرا توا اللي لايف. ما نتصور كان البنات موجودين، رفقه وسناء وامل والبنات الكل وهاجر واريج وكل، نتصور راهو جاوبوكم يقوموا ديما بالواجب في اي لايف. دونك ميرسي بوكو جماعه الكل، ولي كيستيون الكل باش نهبط لكم بوبليكاسيون عليهم. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير.